يقول يوم من الايام هذا شيخ عشيره مالت الدنيا بي. والى اخره. اي، ابو حلال وابو مال وابو قاع وعنده فلوس ومالت الدنيا بي. هسه من مالت الدنيا بي صبح قطف الجقاره او الجقاره يداينها من جيرانه. ذاك اليوم مدت عليه مرته، قالت له: يابا رحمه على والديك، احنا الشيخ بعد راح، كل جيل اللي يحكم بايامه، سولفنا يعني اليوم اطلع على باب الله، روح جيب كتلنا الجوع. فاللي قال له، لما قال لهم: ابويا وين ماشيين؟ قالوا له: والله احنا فلح عد فلان، عد شيخ فلان، نحصد قبل الحصد بليد، مو هسه مكاين. تنقب، قال لهم: عمي وياكم. والى اخره. راح وياهم تقريبا 1000 دونم، يعني هذا ابو القاع اللي قاعد يشتغلون به 1000 دونم و5000 من ذيك الصفحة و5000. هذا تنقب وقام يحصد حتى يحسب اليوميه. اجى الملاك، الملاك ايش قال؟ قال شاف شو اسمه الصفار مال الحنطة والشعير وبيها 300 ما ادري 400 مدنقه تحصد. قال: هاي القاع قاعي وانا راعي القاع. الله. بس وين وقف؟ ما يدري، وقف يم هذا الشيخ، قال: هاي القاع قاع وانا راعي القاع. جميل. وانا الملاك بيها وخبر صيت ذاع، شيليني يا دنيا يكون علو الغيم، انا صدر السفينة وصلت راس شراع، ويا دنيا ارد اصعد شيليني. والى اخره. يا السمعه. سمع. الشيخ. الشيخ. سمع الشيخ، فك. الشيخ الاصلي. اي، فك نقابه، قال له: كنت شيخ العشيرة وكنت نجم سهيل. كان الشيخ العشيرة. وكنت نجم سهيل وكنت شداد رايع على ليش تويعيل. والى اخره. مثل حية ودرج لعبة الدنيا وياي، كنت بالراس غفلة وصبحت بالذيل. الله. مثل حية ودرج لعبة الدنيا وياي، كنت بالراس غفلة وصبحت بالذيل، وقبلك شالتنا وحطينا.